السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم معايا في فيديو جديد من فيديو النهاردة إن شاء الله هشرح فيه معاكم طريقة عمل وحدة سهلة جدا وبسيطة على شكل الوردة زي ما احنا شايفينها، لعمل كارديجان أو شال مستطيل أو كمان نعمل منها بلوزة، وممكن نكون منها كمان مفرش للسرير أو مفرش للسفرة. سهلة وبسيطة، وأتمنى يا رب إن هي تكون سهلة وبسيطة عليكم كمان تنول أعجبكم. فضلا ليس أمرا، ما تنسوش إذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب. بسم الله الرحمن الرحيم. هنشتغل مع بعض بخيط صوف فوق المتوسط مع إبرة رقم 375 أو 4 مليمتر، يعني ده بيكون مائل للسميك شوية مش المتوسط السمك. طيب احنا بنكون الزهرة أو الوردة من لونين. تقدري تكوني القطعة بتاعتك كلها اللي بتشغليها سواء ملابس أو مفروشات، تكونيها من مجموعة ألوان، وممكن كمان تستخدمي بقايا الخيوط. يعني تقدري تعملي قطعة ربيعية بألوان الربيع الجميلة بمنتهى السهولة والبساطة وفي منتهى الجمال كمان. بسم الله الرحمن الرحيم. في البداية هبتدي أكون دائرة سحرية، بسيب مسافة من الخيط وعلى 2 من الأصابع هبتدي أشتغل. ببتدي ألف الخيط وارجع للخلف واجي تاني للأمام، بجيب الخيط عكس بعضه مش جنب بعضه، عكس بعضه من نفس المكان اللي أنا فيه، برجع تاني للخلف ألف إيدي الناحية التانية. اتكون عندي هنا حلقتين، بس بنزل تحت الحلقة الأولى وبسحب الحلقة التانية من تحتها، هلف إيدي الناحية التانية وخرج الخيط واحدة واحدة من إيدي. بتأكد ان طرفين الخيط داخل الدائرة السحرية بيمروا من خلالها زي ما احنا شايفين. خيط البداية بحافظ عليه في الدائرة السحرية، اما الخيط المتصل بالبكرة او الشلة ببتدي ارفعه على ايدي وابتدي اشتغل. انا مش هقدر اشتغل داخل الدائرة السحرية قبل ما اقفلها ازاي؟ بيكون عندي على الابرة حلقة، بلف الخيط وبخرج منها بالشكل ده، بكون اشتغلت سلسلة. احنا طبعا نشتغل السطر الاول بغرزة العمود بلفة، هزود كمان سلسلة على السلسلة دي وهعتبره مجرد سنادة تسند لي بس او توصلني لارتفاع مقارب للغرزة اللي انا هشتغلها، وهي غرزة العمود بلفة. غرزة العمود بلفة بيكون ارتفاعها 3 سلسلة. لو انا عاوزة ابتدي العمود الاول بمجموعة سلاسل برتفع 3 سلاسل، يعني بزود على السلسلة اللي انا قفلت بيها دي سلسلتين، بيكونوا 3 سلاسل في البداية، بعتبرهم العمود الاول وبعد كده ببتدي اشتغل بعد منه بقية العدد. لكن لو انا مش محتاجة او مش حابة ان السلاسل تكون هي اول عمود عندي، بشوف ارتفاعي الاول غرزة بيكون قد ايه، وهو طبعا عندنا هنا 3 سلاسل، بقلل منه سلسلة وبرتفع بس سلسلتين، وهعتبرها مجرد ايه، سنادة تسند الغرزة معايا مش اكتر. نشتغل داخل الدائرة السحرية 18 غرزة عمود بلفة. ازاي بشتغل العمود بلفة؟ بيكون عندي على الإبرة حلقة، بلف لفة واحدة أصبح معايا حلقتين، بدخل فراغي، هسحب الخيط وهخرج معايا على الإبرة 1 2 3، بلف الخيط وأسحب من حلقتين، اتبقوا حلقتين بلف الخيط وأخرج من. كده عندي عمود 2 3، وبكمل لغاية ما بيكون معايا 18 عمود. رجعت لكم تاني زي ما احنا شايفين كده معانا. بسم الله، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 عمود بلفة. السطر اللي جاي بيكون بردك بنفس اللون. كده خلاص خلصنا السطر بتاعنا. خيط البداية اللي هو الخيط القصير ده ابتدي اشده، بقفل عقدة البداية او مش عقدة البداية بشكل صحيح، بقفل منتصف او سنتر الدائرة. احنا بنقفل عقدة البداية دوت في السلاسل، لكن احنا هنا مش معانا سلاسل، هنا عندي دائرة بقفلها من منتصف. طيب هروح اشتغل فوق. اول عمود عندي هيقابلني، بسيب السلسلتين ماليش علاقة بيهم، بدخل تحت حرف الفي لأول غرزة، وبضيف معايا كمان خيط البداية ابتدي اشتغل عليه عشان اخفي، وبسحب الخيط واخرج من تحت الغرزة الأولى ومن تحت الحلقة اللي عندي على الإبرة بغرزة منزلقة. طيب السطر اللي جاي كله بيكون كله غرزة حشو، هرتفع سلسلة ارتفاع غرزة الحشو، فوق كل غرزة بدخل اشتغل غرزة حشو واحدة. هتقولوا لي طيب الشغل هيقوس؟ لا، هو سطر واحد بس ومش هيلحق ان هو يقوس معانا، لان انا في السطر اللي جاي اللي هو بيكون السطر الاخير معاه ببتدي اكون الزهرة وبشتغل في الفراغ اكتر من مرة. ازاي بشتغل غرزة الحشو؟ بيكون عندي على الابرة حلقة، بدخل فراغي هو اللي قفلت فيه اول فراغ، اسحب الخيط واخرج معايا كده على الابرة حلقتين، بلف الخيط وبخرج منه كده. 1 2 3، وبكمل بقية السطر ايه زي ما احنا شايفين، كل غرزة عمود فوقيها غرزة حشو واحدة. رجعت لكم تاني في الغرزة الأخيرة رقم 18، بدخل أسحب الخيط وأخرج معايا كده على الإبرة حلقتين، هسيب بقى الخيط دوت وابتدي أضيف اللون الأخير، بقفل عقدة بداية
وبسحب الحلقة الجديدة من تحت الحلقتين الباقيين عندي. بالشكل ده بكون اضفت اللون الجديد، وفي نفس الوقت كمان ختمنا اخر غرزة موجودة عندنا. بروح لاول غرزة اشتغلناها، بدخل وباخد معايا كل اطراف الخيوط على الابرة وبقفل بغرزة منزلقة زي ما احنا شايفين. طيب السطر اللي جاي كله بيكون بغرزة الكلاستر، وكلاستر مكونة من 3 عمود ب4 لفة، وممكن كمان نكونه بعمود ب5 لفة او اكثر او اقل، يعني على حسب ما احنا حابين. لكن كل ما طولتي في حجم العمود هيكون معاكي الشغل شكله بيدي شكل مميز اكتر. 1 2 3 4 زي ما احنا شايفين، 5. وهبتدي اشتغل. احنا هنا اهو زي ما احنا شايفين اول عمود عندي بعتبره هو ال5 سلاسل اللي احنا اشتغلناهم. وهبتدي بعد كده الف 1 2 3 4. انا كان عندي حلقة اساسية ولفيت 4 حلقات بقوا 5. بدخل فراغي هو الاول، اسحب الخيط واخرج معايا الابرة 1 2 3 4 5 6. هسحب بس الخيط شوية كده لفوق، وبعد كده اسحب الخيط واخرج من حلقتين. تمام، ارجع اسحب الخيط واخرج من حلقتين، اسحب الخيط واخرج من حلقتين، اسحب الخيط واخرج من حلقتين. بس نسحب الخيط كويس عشان الفتلات ما تتخربش معانا. طيب انا كده بقى عندي الحلقه الاساسيه والحلقه الاخيره. المفروض انا لو بكمل عمود لاخره بلف الخيط واخرج من الحلقتين، لكن انا مش بكمل عمود لاخره، انا بشتغلها بشكل غرزه الكلاستر. اذا هخلي معايا الحلقه الاخيره بالاضافه للحلقه الاساسيه اللي هي طبعا تعتبر اول عمود عندي. بعد كده تاني مره 1 2 3 4 من نفس الفراغ بدخل اسحب الخيط واخرج، اسحب بس شوية فوق، بعد كده اسحب واخرج من حلقتين مرة، اسحب واخرج من حلقتين تاني مرة، اسحب واخرج من حلقتين تالت مرة، اسحب واخرج من حلقتين رابع مرة. رابع مرة بيعتبر بقى معايا الحلقة الأساسية اللي هي طبعا آخر حلقة موجودة عندي في العمود. كده بقى معايا 3 حلقات. في المرات اللي جاية هيكون معايا 4 حلقات. ليه يا رندا؟ علشان أنا كده معايا 3 حلقات اللي هم طبعا الحلقة الأساسية هي الحلقة الأساسية، وفي نفس الوقت بعتبرها الحلقة الخاصة بالعمود الأول. لكن بعد كده هيكون عندي حلقة أساسية على الإبرة، ومعايا كمان 3 حلقات، ال3 أعمدة اللي بشتغلهم. هلف الخيط واخرج من ال3 حلقات، وبعد كده هشتغل 5 سلسلة. 1 2 3 4 5. وفي إمكاننا نخليهم 7، يعني دايما خليكي تشتغلي بشكل فردي، ما تشتغليش أعداد زوجية، علشان المرحلة دي بنبتدي نشبك في الوحدات المقابلة لينا. تاني مرة ببتدي أكون في الغرزة اللي بعدها على طول كمان غرزة كلاستر مكونة من 4 عمود بلف 3 عمود ب4 لف عفوا. أنا كده معايا الحلقة الأساسية زي ما قلنا مع بعض. ببتدي ألف 1 2 3 4. الفراغ اللي بعده بدخل أسحب الخيط وأخرج معايا 6 حلقات على الإبرة. 4 مرات بلف الخيط وأخرج من حلقتين. 1 2 3 4. والحلقة الأخيرة من العمود ما بسحبهاش دلوقتي، بسحبها في النهاية خالص. يبقى أنا كده معايا الحلقة الأساسية والحلقة الأخيرة من العمود الأول. لسه هنكمل كمان 2 عمود. 1 2 3 4. نفس فراغي بدخل أسحب الخيط وأخرج في الفراغ التاني، أسحب الخيط وأخرج من حلقتين كده مرة، أسحب الخيط وأخرج من حلقتين 2، أسحب الخيط وأخرج من حلقتين 3، أسحب الخيط وأخرج من حلقتين كده رقم 4. معايا الحلقة الأخيرة للعمود التاني. 1 2 3 4. في نفس الفراغ بدخل أسحب الخيط وأخرج وأكمل العمود ب4 لفة بنفس الطريقة لغاية آخر حلقة ما بسحبهاش. كده آخر حلقة معايا. يبقى معايا كده الحلقة الأساسية و3 حلقات ل3 عمود اشتغلناهم هنجمعهم طبعا في حلقة واحدة من فوق كغرزة كلاستر مكونة من 3 عمود ب4 لفة. كده هسحب بقى الخيط واخرج من 1 2 3 4. تمام. وبعد منهم باخد 5 سلسلة مسافة. 1 2 3 4 5. طيب تعالوا بقى نبتدي نشبك الوحدات في بعضها، يعني نشبك الوحدة دي في الوحدة التانية، وكل وحدة بتتشبك في الوحدات اللي جنبيها في 3 فراغات في السلاسل. هبتدي 1 2 3 4. اشغل عمودي الاول ونسيب اخر حلقة. 4 لفات على الابرة وبدخل تاني في نفس الفراغ، واسيب اخر حلقة. تالت عمود من غرزة الكلاستر،
واسيب اخر حلقة كده معايا 4 حلقات على الابرة، هسحب الخيط واخرج من ال4 مع بعض. طيب كنت ما بين كل غرزة وغرزة باخد 5 سلسلة مسافة، لا هاخد 1 2 وهبتدي بقى اجيب الوحدة التانية اللي انا هشبك فيها خيطي انا لفوق. تمام يا بنات، هبتدي اجيب الوحدة من تحت كده من الخلف، هعد من عند السلاسل، بعد 1 2 بسيبهم وباجي عند 3 سلسلة ادخل اسحب الخيط واخرج معايا كده على الابرة حلقتين، هسحب الخيط واخرج من الحلقتين دول. تمام، وارجع اكمل سلسلتين كمان، 1 2 سلسلة. يبقى انا اشتغلت سلسلتين وغرزة حشو شبكت بيها بمثابة الفراغ طبعا الخاص بالسلسلة الثالثة، وسلسلتين كمان، يعني عندي 5 فراغات موجودين هنا. هبتدي الف 1 2 3 4 وارجع بقى اروح اشتغل كمان غرزة كلاستر تانية مكونة من 3 عمود ب4 لف. 1 واخر حلقة بنسيبها كمان مرة في نفس الفراغ، 2 3. 4 حلقات على الإبرة، أسحب الخيط وأخرج منه سلسلتين بس طالما بشبك. 1 2. أنا لو بشتغل وحدة كاملة على بعضها الأولى بشتغلها بنفس الطريقة، إن أنا بشتغل 5 سلاسل على بعض، لكن لما بشبك بشتغل سلسلتين بس. ابتدي أعد 1 2 وفي رقم 3 برفع الحلقة الأمامية كده، وبعد كده بنزلها وارفع الحلقتين اللي وراها على الإبرة وبسحب الخيط واخرج من تحتهم، ومعايا كده على الإبرة حلقتين هسحب الخيط واخرج منه سلسلتين كمان واروح لوحدتي اللي انا بكملها. 1 2 3 4 الغرزة اللي بعد اللي احنا اشتغلنا فيها، والخيوط كلها معايا هي بنات على الابرة بخفيها معايا كده. اول عمود من ال3 4 لفة وبدخل اكمل تاني عمود 4 لفة وبدخل اكمل تالت عمود في نفس الفراغ. يعني كل فراغ بشتغل فيه 3 عمود، لكن ايه مش لاخرهم، يعني بسيب دايما اخر حلقة موجودة عندي على الابرة. عندي كده 3 حلقات 3 اعمدة، وعندي كمان الحلقة الاساسية هسحب الخيط واخرج منه سلسلتين. الوحدة اللي في الخلف هنا بدخل، او ممكن على فكرة من منتصف الوحدة، بس انا بفضل دايما ان احنا نشتغل في السلسلة نفسها المطلوب الايش العمل بيه. غرزة حشو بعد كده سلسلتين، وبعد كده هروح بقى ايه اكمل الوحدات بتاعتي اللي هي الورقات بتاعتي ال18 ورقة فوق 18 غرزة حشو. فوق كل غرزة بشتغل 3 عمود ب4 لفة. 2 3 4 حلقات على الإبرة بسحب الخيط واخرج منه كده. لو في حاجة تانية اشبك فيها هشتغل بنفس طريقة التشبيك دي، مفيش بشتغل 5 سلسلة على طول. 1 2 3 4 5 وبروح اكمل بقية الورقات بتاعتي بنفس الطريقة. بصوا يا بنات، طبعا مع تشبيك كل الوحدات بتكون الشكل في منتهى الجمال والروعة والشياكة. هكمل الزهرة بتاعتي بنفس الطريقة وارجع لكم نشوفها شكلها ايه مع بعض. رجعت لكم تاني زي ما احنا شايفين في النهاية خالص. الزهرة بتاعتي ببتدي بعد ما خلصت اخر 5 سلاسل بروح لاول غرزة اشتغلتها فوق حرف الفي الخاص بيها، بقفل بغرزة منزلقة، بسحب واسيب 10 سنتي من الخيط وبقص الخيط بإبرة التنظيف. ببتدي انضف الخيوط دي خلف الشغل. زي ما احنا شايفين بتكون وحدتنا النهاردة قد ايه جميلة. وحدة سهلة وبسيطة، هي صحيح ممكن تكون بتاخد خيط شوية برغم ان هي مفرغة، الا ان طبعا استخدامنا لغرزة العمود ب4 لفة او 5 لفة بيدينا نوع من استهلاك الخيوط شوية، لكن بتكون في منتهى الجمال والروعة. وحدة مميزة جدا وجميلة، وحدة ربيعية صيفية جميلة جدا. اتمنى تكون سهلة وبسيطة عليكم وكمان تنول اعجابكم. فضلا ليس امرا، ما تنسوش اذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب، واستنوني في فيديو جديد من وما تنسوش كمان تفعلوا زرار الجرس يوصلكم مني كل جديد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.